في البداية أزولي مزيغن أسقس دمي موندم سعود ماري مزيغن ماري نيت مزيغ ميمن جندي دونشت. هذا العام كنظموا المهرجان الخامس على التوالي بمناسبة حلول السنة الأمازيغية الجديدة 2965. القيمة المضافة أو البرمجة تاع هذا العام انتقلنا من يوم واحد 4 أيام، يعني عندنا مسرح، عندنا فيلم، عندنا ندوة، وعندنا يعني احتفال بالسهرة يوم السبت. كما تعودنا يعني المداخل كنديروا بها عمل خيري في المغرب وخاصة في الريف. وهذا العام يعني القيمة المضافة تاع هذا المهرجان افتتحنا بالفيلم الأمازيغي أديوس كارمين اللي لقى إقبال كبير لدى الجالية المغربية المقيمة بهولندا. كما كتعرفوا حنا ما متعودينش عن الأفلام، وكما كتعرفوا حنا السينما بالأخص في الريف ما عندناش سينمات، وكيحضر يعني عدد هائل في اليوم الخميس لهذا الفيلم. يعني أنا كنعتبر يعني هذا الإقبال يعني هو نجاح كبير وشرف لنا والمخرج ولا الممثلين تاع هذا الفيلم. كنتواجدوا اليوم في قاعة المسرح مع 8 الليل غيعرض بوزيان ومن شاو بيبي يويو اللي حتى هو غيلقى واحد الإقبال كبير. وغدا عندنا يعني الاحتفال بالسنة الأمازيغية، يعني سهرة فيها مجموعة من الفرق سواء من أوروبا والمغرب. بهذه المناسبة غنديروا واحد تكريم للفنان الراحل سلام الريفي اللي أول مرة يقام له يعني تكريم هنا في سميتو في هولندا. والمداخل يعني تاع هاد السهرة غدا يعني غيمشيو مباشرة لعمل خيري في الريف. صوت الشباب المغربي بهولندا كتشتغل على مجموعة الأنشطة. من أهم الأنشطة اللي كنديروها يعني يوميا، يعني عندنا مقر في الحي فين كيتواجدوا بزاف المغاربة. كنحاولوا يعني نأطروا هاد الشباب ونوجهوهم يعني توجيه صحيح، سواء يمشيو يقراو ولا يمشيو للخدمة. وعندنا يعني الناس اللي متخصصين في هاد المجالات. وكنديروا انشطة اخرى، يعني كنشتغلوا مع جمعيات اخرى في الحي. ويعني الهدف الوحيد من يعني اللي عندنا دائما كنركزوا عليه هو يعني ابراز واحد الصورة للشباب المغرب في ولا اعطاء صوره صحيحه نموذجيه في المجتمع الهولندي. حنا كنشتغلوا يعني من يعني من التوجه مغربي، ولكن هذا لا يعني احنا ما منفتحينش على المحيط الخارجي. احنا كنتواجدوا في حي اللي كتعيش فيه 186 جنسيه، يعني يوميا كنتعاملوا مع جنسيات اخرى، يوميا كنتعاملوا مع جمعيات مختلفة من العالم. يعني احنا يعني كنشكلوا واحد الطرف من هاد المجتمع اللي خاصة اللي كيعيش هنا في مدينة لاهاي. اسقاس ماينو ويس 5 اسقاس تكيث كل عام ننظم ديناخ من نجمع زير فروس نستغزي شن حاجة تكيث يعرف نويا l'ambulance، نجهز دار الولاده. اسقوسا راح يخدم غاثازو ديك العمليه، نجمع زير فروسا عزيز العمليه. اذا ماشي. ماني تجي غير خو قايد دين هاك وشو السنة مرا يشتبدني تسغى من شغوا غيما. ايوا احسن يفهم ذوا غيما قنش ايما لا يجي خاتشيني لا قنش تم غادي خفازو غيما خص تيري اما وإما صافي قطع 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 يضابي وفي غمي خفازو قطع اما قطع صافي غيما قطع عند غير خو يجني خصادي الناس محمد الناس مشي وين الناس غادي اثنين نخبورات يجني الصباح يجني مويحري من وين خصها تردم زوا مع بدات تعجبنا الحاجة سبحان الناس بدات تسوني سبحان الناس الخبار سبحان وهو قانغذي ال étage ويس 99 يقيم غيش ال étage نوض والنفاح الناس مليح رخو غير دنيا سبحان وني ويحري الناس وني ويحري قاعد العمارة غلط بوقان ديال العمارة الضان عاود قاعد العمارة المغرب المغرب يا عادي لا يتربوا احنا عام سيدي طوموبيل moderne يان كارو 200 مليون شاش تنقول 500 اورو ميمي السارور كي نفهمو ميمي السارور تو غاريج العقدة ومي تو مزيان السارور ميمي غاريج العزيزي تو يتري دي هولندا برمي ديالو حيت ويا ثلاثة الحوايج القهوة دواتاي التقديشات اللي جا لي كارو ديسم مربع ديسم كولوري تطاس بوا غزيزايس اش مرارة باشا وميتياردو تبان كاندي كراش يقعد اخبيار كاندي كراش. هادي مثلا تريكو ساروال تشاكيتا تخميجات يهارن مرة تعصب ما يونو تفديس غير قميجات اني كاندي كراش. اش نايع الصبايا كتو غير نجدو باش كي تزو هولندا ولا يديو ميشا شي عصبايا يجي ثار ميمون ديال البيت نشوف في غربيت فم غات عزيزي دي سيس عزيزي مغات حدا ما راه قبل تجيب غير وي يرفض عزيزي خزات ديني ما تكليغ روح يا السروال خزات ديني غاس عزيزي تي ديتش السروال وثيابك وانت فكر ابو دي بي بي يو ها فكر دي بي بي يو قال خو المشكل غير عاود ايش المشكل نغري روحو شين تحجات ومن غير في فيسبوك ماني لسنا نغزا شو تفهمي صغيرة قاسي ما هو في غشات تني كي تغير سن وتني اللي غير فهم من تقيمة تمشى تعرض مرة في حرام شارني ويمريش تعرض غدا هاد سون القهوة زي الخارج مبارح حسن ميو في الجنة ويو ويو في زي الخارج مباركم سعود دار اس تجاو خارج ويو مباركم سعود العقبة غالي تيمرش العقبة غالي والله العقبة غالي غاسي حجة العقبة غالي والله الا حسدش. كنتواجدوا هنايا في دينهاخ في المدينة الهولندية باش نقدم ال spectacle ديالي جديد بيبي يويو. one man show بيبي يويو هو ال one man show الثاني بعد one man show ديال بوزيان كوميدي شو اللي كنت درت له 11 الجولة في اوروبا ما بين هولندا واسبانيا وبلجيك والمغرب. دابا يلا عاد بديت الجولة ديال بيبي يويو. بيبي يويو درت له واحد العرض في اونفيرس، عرض كان في المستوى، وهذا ثاني عرض في دينهاخ. كنقدموا مع جمعية ديال صوت الشباب المغربي اللي كيدير واحد المجهود كبير باش يجيبوا فنانون من المغرب من جميع انحاء المغرب. التنقل ديالي من المغرب لهولندا كان تنقل عادي، واخا كان الاجواء اجواء المناخية شوية، جينا في الطيارة غادا وكتزعزع بينا، ولكن الحمد لله وصلنا بخير وعلى خير. كنشكر هيسبريس وكنشكر صوت الشباب المغربي. مهم بخلاصه بيبي يويو هو بيبي يويو كنقولها حنايا بالريفيه للزواج. الزواج نسبه الى بيب بيب الكلاكسون ديال السيارة ويويو الزغاريد، يعني بيبي يويو هو الزواج. كنهضر على الشباب ماشي كنهضر على الزواج، كنهضر على شنو المشاكل اللي كيتلقى دابا الشاب المغربي ما كيخليش يتزوج دغيا. دابا الشباب المغربي عندهم واحد المشكل مع الزواج، كناقش انا دوك المشاكل ديال الشباب، علاش ما بغاوش يتزوجوا وعلاش كيهربوا من الزواج في المغرب. يعني حتى كتجي شي وحده من اوروبا عاد يفكر في الزواج. هذا هو الموضوع لما كيهضر بيبي يويو، كتناول به بزاف المواضيع، ولكن القلب ديالو هو العرس او الزواج. سهل تبكيهم ولكن صعيب انك تضحك الناس. واحد المثل كيقول على الكوميديا انه كيقول لك الفكاهة هو فن يتقنه القليل من الناس، يعني قليل الناس في العالم كامل يقدروا يضحكوا عباد الله. انا كنشوف ان صعيب تضحك عباد الله، لحقاش باش تضحك الاغلبية اللي كيجيو يتفرجوا في les spectacles كيجي عندك واحد باغي يضحك، باغي يفوج، قنطان، بداك كيهز داك الفكرة، ايوا يلا نمشيو نضحكوا شوية نفوجوا شوية. ولكن الى جا وما عطيتيش داكشي على ما كيقلب كتقلب عليك الايه، يعني يقدر يخرج من spectacle ولكن مرة اخرى ما غاديش يجي يتفرج فيه. اذا صعيب بزاف تضحك عباد الله، ولكن الا كنت كتعرف كيفاش دير تضحك عباد الله وكيفاش توظف المواضيع الكوميدية وكيفاش انك تقيس داك المتلقي ولا داك المتفرج اللي كيجي يتفرج فيك، تهضر له على المشاكل ديالو وتعالجهم بواحد الطريقة كوميدية ساخرة، يمكن لك تضحك الناس. خاصك بيبي يويو واش كلا خدمة لا خدمة خصنيش تبقى شوية لا بيضا حدا البيبي يويو مع انت نغوم ذا حباني شهر خان وسي ما يبدي خزاديس نس شوف راه ماينو امحق نشوى غريب 8 في غاصة حسين مدوكرينو وعلي مهبط طوموبيل يعلم حسين مدوكرينو وغريب الشركة يسقوا حسين مدوكرينو. ايوا وناس هولندا، وناس البوهياج، وناس البسيمه، ناس بلجيك. See. ورادين وادي يوسي نقرا زارق سيو إن سيدي الزوجت فينا الراي فيها الراي يقفيت نحسن السيور نسيس من الدين حيما دازن خرجو ثارس داخل ثاري مغادي تشخص إيرس تقبيج توخميني غيمار نيش نيجان هاديني خويس الناس هادي سديني يزران هذا سكتاري وعزريو هادي مغار هادي وضجنا هادي غار هادي صراح خميد غيوضو نبدو هادي سدي فجا خو فجاح هاكي يمنع هذا سمشي جفوس اللي غيش تنايني من دير هذا راح كوار الشيخ بوجوني تغنج ونيتا توار قارس الشيء أمدياز.